السلام عليكم، عاملين ايه يا شباب؟ نيجي دلوقتي بقى لتاني اسهل تجربة من ورا، الا وهي تقدير رقم الحامل. التجربة بقت سهلة اوي يا جماعة، اللي هو 3 خطوات واقلب. خطوات التجربة بتمشي كالآتي: بتجيب الدورق المخروطي بتاعك، جبت الدورق المخروطي حلو اوي، هتروح حاطط فيه 10 ملي زيت مذاب في كحول ما عندوش دم. قال لها هتقول لي يعني ايه ما عندوش دم؟ يعني ملوش لون. من الاخر الزيت ال10 مللي الزيت المذاب في الكحول ملهمش لون. تمام. تاني خطوه معانا هو انك هتبتدي تمسك المصه بتاعتك وتسحب من الفينو فيثالين. الانبوبه هيكون مكتوب عليها BHTH. هتروح ساحب بالمصه نقطه نقطتين، تروح ساحب نقطه بس كده وتروح حاططها في قلب البتاع. تحط نقطه او نقطتين، حتى ممكن تحطهم بايدك. انت متخيل؟ نقطه نقطتين من الفينو فيثالين BHTH. يبقى تاني خطوه نقط من BHTH. زي الفل زي الفل. تالت حاجة هي ايه بقى؟ اللي هي بقت بديهية خالص، اللي هو احنا بنعملها في كل تجربة، هو اننا بنبتدي نعاير، نعمل عملية معايرة. بس المرة دي هنعاير ازاي؟ انت هتروح ماسك السحاحة وحاطط فيها KOH، هيدروكسيد البوتاسيوم. يبقى هتمسك السحاحة تحط فيها KOH، هيدروكسيد البوتاسيوم، وهتبتدي تعاير. وانت برضو هتروح فاتح الحنفية وتمسك الدورق بتاعك وتفضل ترج وتفضل تنقط لحد ما يبقى لون الحاجات الموجودة في قلب الدورق او لون 10 ملي زيت المذاب في الكحول ما عندوش دم ونقط من الفينوفيثالين لونهم بقى وردي باهت. يبقى نعاير بالKOH هيظهر لنا لون وردي باهت. تمام. خلاص ظهر لون بقى، تبتدي ترص القوانين بتاعتك او شوف هو طالب منك ايه. بيكون طالب مطلوبين بالعدد. اول حاجة بيقولك انا عايز رقم الحامض. امال احنا بنعمل التجربة دي ليه؟ عشان نطلع رقم الحامض. فانت هتروح كاتب له رقم الحامض بيساوي حجم في عيارية في الوزن المكافئ للKOH. تمام. حجم في عيارية في الوزن المكافئ للKOH على وزن العينة في 1000. الله، ده كبرت قوي. طب كبرت ليه؟ طب ايه الحاجات دي اساسا؟ الحجم يا جماعه احنا كلنا عارفينه بقى بديهيه. الحجم اللي هو السحاحه. انت بتشوف السحاحه ابتديت تعاير، ابتديت عمليه المعايره عند كام وانتهيت عند كام. وليكن ابتديت عند 10 واللون اتحول للون وردي باهت، او الحاجات اللي في قلب الدورق المخروطي لونها اتحول لوردي باهت عند 30. يبقى هتقول الحجم بيساوي نقطة النهاية ناقص نقطة البداية. يبقى 30 ناقص 20 ناقص 10، عشان احنا وليكن بادئين ب10 هيطلع لنا 20. يبقى الحجم هنا هيساوي 20. طيب والعيارية معلومة، بتكون مكتوب على الإزازة، بيكون مكتوب على الإزازة رقم، فأنت بتعرف إن الرقم ده العيارية. ممكن يقولك التركيز بيساوي كذا، فأنت تعرف إن التركيز ده العيارية. ممكن هو يكون كاتبلك العيارية بتساوي كذا، فالعيارية معلومة. طيب الوزن المكافئ للKOH يعني إيه؟ الوزن المكافئ للKOH يعني كالآتي: بتشوف العدد الذري لكل عنصر كام وتجمعه. عارفين طبعا، كلنا عارفين ان الK العدد الذري بتاعها 19، والO العدد الذري بتاعها ب16، والH ب1. فانت بتروح مطلعهم كلهم. تمام.
هيطلع لك رقم، الرقم ده هو الوزن المكافئ للكي او اتش. كده انت ما عندكش مشكلة في الوزن المكافئ للكي او اتش. وزن العينة مشكورا وزن العينة هيبقى معلوم. طيب هتقولي طب ليه ضربنا في 1000؟ ضربنا في 1000 لان هي اساسا وزن العينة بالجرام، فانت بتضرب في 1000 علشان تحوله للملي لتر. متخيل؟ لحد هنا اظن كل حاجة سهل. تاني مطلوب بقى هيقولك انا عايز منك يا باش مهندس النسبة المئوية للأحماض الدهنية الحرة. فانت هتروح كاتب له بتساوي حجم في عيارية في الوزن المكافئ لأوليك على وزن العينة بالجرام في 1000. وطبعا انت عارف احنا ضربنا في 1000 ليه؟ علشان وزن العينة بالجرام فاحنا هنحولها للملي لتر، فبنضرب في 1000 في 100 عشان احنا بنطلع نسبة. تمام؟ نسبة مئوية يبقى هنضرب في 100. تمام؟ الحجم اللي هو احنا عارفينه بتاع السحاح، نقطة النهاية ناقص نقطة البداية، هيطلع لنا ب20 وليكن. دي كلها أمثلة مش أرقام ثابتة يا جماعة. بعد كده الوزن المكافئ لأوليك. الوزن المكافئ لأوليك معلوم ب282 على 1. مقام المقام بسط يبقى هيبقى ب282. تمام؟ يبقى الوزن المكافئ لأوليك ب282. طب قدر قالك اشتغل في التجربة وليكن بحمض الجلايسين، فانت لازم تكون حافظ الوزن المكافئ لكل الأحماض الأمينية. متخيل يا مؤمن؟ ان شاء الله يكونوا سهلين بالنسبة لكم. حاجة في قلب القانون هو وزن العينة بالجرام زي ما قلنا هيبقى معلوم، والعيارية معلومة. العيارية هياها التركيز، هياها نفس الرقم اللي بيكون موجود على الإزازة. وبكده تكون التجربة خلصت. موفقين يا باشمهندسين بإذن الله. سلام.